السلام عليكم متابعين صفحة بوصلاكس، معكم مستمع كريم مدير الصفحة، مغربي، وفي عمري 25 عام. انا مؤسس الوكالة ديال بوصلاكس. جيت نقدم لكم الخدمات اللي كنقدموا عندنا في l'agence ديالنا ديال بوصلاكس الغنية يعني التعريف في المغرب. يعني déjà خدامين من 2018، غير هو يلا التحقنا باليوتيوب، واخا مؤخرين، ولكن حنا اصلا السباقين في اليوتيوب وفي les méthodes ديال اليوتيوب. Alors بالنسبة للناس يعني اللي باغيين ياخذوا قنوات يوتيوب جاهزة للعمل، يعني يوتيوب محقق الشروط، فيها 4000 ساعة و1000 مشترك، قنوات اللي مدفوعة للمراجعة ومقبوله في المراجعه، كيبقى غير كيتم تحول لها الملكية ديالها للايميل ديالك مباشره. وحتى عندك شي مشكل يعني من ناحيه الادسنس والاستمارات الضريبيه، هذيك الامور كلها كنتكلفوا بها، لحقاش ماشي كلشي كيكون عارف bien sûr. اليوم غادي نطرقوا لواحد القناة ديال واحد السيدة اللي خداتها من عندنا، يعني باش كيكون واحد الدليل مباشر، واخا هو عندنا بزاف دلائل في الصفحة ديالنا، يعني وحتى من غير انه كدليل، يعني انه كمصداقيه، يعني وكيفاش كنخدموا حنا مع les clients ديالنا الى اخره. Bien sûr غادي نمشيو ندوزو للقناة ديال السيده. كيف ما كتشوفوا هذه الصفحة ديالنا بوستلاكس، يمكن لكم تلتحقوا بها bien sûr باش تشوفوا اخر المستجدات، التخفيضات الى اخره في الخدمات ديالنا. هذه هي القناة ديال السيدة اللي بعنا لها. كيف ما كتشوفوا déjà فيها اكثر من 1000 مشترك، حاليا فيها فيديوهات، و bien sûr فيديو دار بمشاهدات تبارك الله، واحد دار 125 K، واحد 150 K الى اخره. ف غنمشيو ان شاء الله نشوفوا دابا يوتيوب ستوديو باش نشوفوا القناة كيف ما قلت لكم واش محقق الشروط ولا لا، واش كلشي ماكتيفي فيها، يعني باش كتطمن وانت واخد عندنا قناه، يعني كيفاش غتاخذها اصلا وتكون عارف شنو اللي ليك واللي عليك. هذا هو اللي فيه. المهم هنا قدامنا القناه، يعني ندخلوا ليها، غادي نمشيو ل analytics. سمحوا لي ندير next، ندير بحال vérification صغيرة ان شاء الله. نحاول نخفي شي معلومات غير باش ما يوقعش اشكال، لانه حنا ديما كنخدموا يعني بسريه تامة مع الزبناء ديالنا، باش من bien sûr ما نفشيوش هذيك الاسرار ديالهم كيفاش خدموا معنا الى اخره. هذا واجب. Alors ندير verification code، ندوزو الايميل ديال السيدة اللي خدات معنا القناه. Alors غادي ندخلوا دابا حاليا مباشرة لل compte ال analytics، يا ربي غنمشيو لل analytics باش نشوفوا السوايع الى اخره. هانتوما كلشي قدامكم تبارك الله، la chaîne ضربت مشاهدات كبيره، يعني غير في الفيديو اللي تحطوا في الاول تبارك الله. Alors غادي نديرو هنا عندنا 2300 ساعه، مزيان. غادي نديرو 90 يوم مثلا، نشوفوا تبارك الله هنا كاين اكثر من 7000 ساعه، 7500، ومشاهدات تقريبا 400 461 K ديال المشاهدات. Bien sûr que اهم حاجة هو انك تاخذ القناة اللي موجوده، يعني il faut كتشد هذيك الساعة هادشي ما كانش في القناه، راه حنا اللي قادينه، ديال السمية ديال اللوغو الى اخره، هادشي كامل حنا اللي قادينه، يعني ك plaisir منا، يعني كتعاون مع ال client ديالك، يعني ماشي غير كتعطي القناة صافي قول ليها سير الله يعاونك ما تعرفني ما نعرفك، لا، حنا عندنا service و après service bien sûr. Alors فاش غنجيو هنا ل earn باش نشوفوا الارباح، نشوفوا واش la chaîne حقق الشروط مدفوعة ومقبوله في المراجعه. Alors كيف ما كتشوفوا هنايا راه مقبولة في المراجعه، عندنا كاع الخصائص ديال الربح، يعني واش الربح من الفيديوهات، الاعلانات تاع الفيديوهات. هنا كيف ما كتشوفوا déjà مربوط بالادسنس، غنحاول نخفي هاد المعلومات هادو ان شاء الله في المونتاج. Déjà مربوط بالادسنس، الادسنس ديال السيده، حيت هو كان في ادسنس ديالنا حنايا. Alors غير باش تكونوا على علم انه كنشدو كاع المعلومات ديالنا كنحيدوهم، كنديروا المعلومات ديالك انت، وهادشي bien sûr راه قانوني، وحتى من طرف يوتيوب راه قانوني، يعني ما عندكمش تخاف، يعني غير يوتيوب كيعطينا واحد المدة ديال 7 ايام باش نقادو الامور معاك والله يسخر الامور. بالنسبة لبوستلاكس راه ماشي غير هاد الخدمات اللي كتقدم، كذلك خدمات ديال تحقيق الشروط ديال اليوتيوب. حنا جايينكم ان شاء الله فيديوهات جداد باش نوريكم كاع كلشي ب les détails ديال les détails. Alors هذه ال page ديالنا اللي بغيت تواصل معنا، bien sûr غنخلي لكم الرقم ديال الواتساب في اليوتيوب، يعني في الوصف لتحت ان شاء الله. وتسناونا في فيديوهات جداد باش نوريكم اكثر الطلبات كيفاش كيدوزو مع les clients ديالنا الى اخره. غير تواصل معايا، قول لي شنو الطلب ديالك، بغيتي قناه، بغيتي تحقيق الشروط ديال اليوتيوب، بغيتي des pages اللي déjà موجودين في انستغرام وفي تيك توك، يعني طالعين pages للبيع راه كاينين موجودين، اثمنه يقدروا ما يناسبوكش انت، ولكن راه اهم حاجة كدي من عندنا يعني هو كدي واحد ال service ب qualité وبضمان، يعني ماشي غير كنعطيوك واحد الحاجة اللي رخيصة صافي ما تسوقوش، كترجع عندنا من بعد نقول لك لا خويا اسمح لينا حنا وبعنا وشرينا معاك، لا، كتاخذ service بثمن مناسب لهذيك القيمة ديال هذاك ال service اللي كتاخذ، وكتاخذ معاه bien sûr من بعد حتى لو وقعت لك شي حاجة حنا كنلتمسوا العذر bien sûr ونقوموا معاك بالواجبات كلها. هذا هو اللي كاين. كان معكم اسامة الكاري، نتمنى ما تكونش ثقيل على قلوبكم. نتسناو ان شاء الله فيديو جديد. الى اللقاء.